اكو فد واحد. واحد واقف يبيع، عنده ثلاث كلاب، سوق الغزل. فاجا واحد قال له: ذني بيش؟ قال له: ذني شنو؟ كل واحد بسعره. قال له: شنو كله؟ هن نفس الشكل. قال له: لا، مواصفات. قال له: بالله هذا بيش؟ قال له: هذا بمليون وربع. قال له: ليش؟ لا، بي slide roof. زين، نقول شيء مو نكتة، ما يخالف. غير كمل. هذا شنو؟ ما كمل. جاي يسوي، جاي شنو؟ غير كمل. زين، انت ليش وياه؟ إيه. انا زوج وهذا قشمر، احنا زوج وهذا قشمر. أي. قال له: هذا بيش؟ قال له: مليون وربع. قال له: شنو مواصفاته؟ قال له: هذا يشتم الحرامي من يطلع من بيتهم. كل زين. قال له: زين، هذا بيش؟ قال له: هذا مليون ونص. قال له: هذا شنو مواصفاته؟ قال له: هذا يشتم الحرامي من يقرر يبوكم. فكر. عني. قال له: هذا بيش؟ قال له: هذا ب4 ملايين. قال له: هذا شنو مواصفاته؟ قال: انا ما اعرف، بس هذا وهذا يصيح الاستاذ. يتفرجون على المزرعه، فشافوا المطي يغازل له بمطيه. حشا السامع. حشا السامع. ليش حشا؟ ايش بيه المطي؟ والله شو مسوي؟ مطي يا اخي، مطي. محترم. شو مسوي؟ أي. هاي المطة تحجون عليه. لا. محترم، ما اذى ولا واحد لحد الان. فاجا قالت له: حجي، هذا ايش مدري هاي المطيه تريد مغازله، من بين كل المطايا وجا عليها غازلها. قال: شو القضيه؟ مو شوفين بالزرع عنده حاسه شم، يكتشف انه هاي المطيه تريد غزل. قالت له: حجي، كانت صار لك 7 اشهر منشول.